السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. خير ما نبدأ به صلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. اللهم ارحم أمي وأمهات المسلمين، اللهم آمين يا رب العالمين. كل عام وأنتم بخير بمناسبة المولد النبي عليه الصلاة والسلام. النهاردة موضوع حلقتنا النهاردة عن أمي علمتني حاجات كتيرة أمهاتنا علمتها لنا. هذكر حاجة بسيطة كده منها. علمتني ان لو دخلت على ناس بتاكل عيني ما تجيش على الاكل، واخطف نفسي من وسطهم بسرعة واجري. علمتنا كمان ان لما ازور حد اكون خفيفة حتى لو قرايبي. ودايما لسانها كان يقول، كان فيه اقعدي عدل ونزلي رجلك، ولما حد يقعد معاها اقوم وما تدخلش في الكلام، ولو سمعت حاجة ما تحصنيش، يعني ما تخضيش انسي اني سمعتيها. يعني ما تسمعش الكلام وتروحي تنقليه او تقولي لاي حد ماما اتكلمت، ماما قالت، ماما قعدت. علمتنا ما اقولش اشمعنى فلانة عندها وانا لا. علمتني الرضا يدخل قلبي، ولما ادخل بيت حد عيني ما تروحش شمال ولا يمين، عشان كل بيت وليه ايه حرمته. طبعا الكلام اللي انا بقوله ده ما فيش دلوقتي الكلام، البنات بجحة ما شاء الله عليهم إلا ما رحم يا ربي. وحاجات كتير وتفاصيل بسيطة دايما كانت تاخد بالها منها. كانت لو قعدت مع مرات عمي أو واحدة ست ممنوع احنا نقعد، كانت تبرق التبريئة ما شاء الله عليها. تلاقينا بنطلع السطح ننام، نروح لستي، نروح نقعد نذاكر كده. المكان اللي كانت بتبقى قاعدة فيه مع ستات ممنوع بنات تقعد فيه. طبعا دلوقتي بسم الله ما شاء الله بنات بقت فاهمة كل حاجة يعني. طبعا الأم مدرسة، بس مدرسة خاصة جدا بتأهيل الأنثى اللي عندها 10 سنين إنها تبقى أميرة وست بيت واعية ومدركة وفاهمة الحياة كأنها عاشتها قبل كده 20 مرة، وعارفة يعني إيه أصول. ودي حاجة مش كل الناس تعرفها. اللي لسه عايش بالأصول عمره ما هيضيع. الأصول هتخليك ما تنساش فضل حد عليك. الأصول هتخليك نزيه دايما ومنصف في حق الناس. الأصول هتخليك تعامل الناس بأخلاقها مش باللي في جيبها. الأصول هتخليك ما تسيبش حد في دقيقة. الأصول هتخليك في نفسك وتخليك تستر عيوب غيرك. الأصول هتخليك تعمل بس اللي يرضي ضميرك ويرضي ربنا. الأصول هتخليك تحترم الناس وتحترم ظروفهم وإمكانياتهم. الأصول هتخليك ما تنصرش قوي على ضعيف، وتخليك دايما تحس بالناس وتحط نفسك مكانهم، وتخليك ما تكسرش خاطر حد على حساب حد. الأصول هتخليك إنسان سوي في مجتمع كله مظاهر وبس. صحيح ممكن تحس إنها دقة قديمة والدنيا مش عايزة كده، بس حقيقي عمرك ما هتندم أبدا لأنك ابن أصول. أسأل الله أن يحفظ لكم دينكم وييسر لكم أموركم، وأن يوسع لكم في رزقكم ويسعد قلوبكم ويعطيكم خير ما يعطى السائلين، وأن يجمع لكم صلاح الدنيا والدين، ويغفر لكم ولوالديكم وأهليكم آمين، ويقر أعينكم بما يسركم ويرضيكم اللهم آمين يا رب العالمين. إن الأم مدرسة إن أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. أمي يا أجمل كلمة، يا أحلى نشيد، يا نغمة جميلة لها الرحمة والمغفرة والعتق من النيران. والله بنت أصول، وربنا يكتر من أمثالها. الله يحفظ والدتكم ويخليها لكم. دي ست أصيلة من بيت عالي ربتكم على حسن الخلق وعزة النفس. دي أحسن ميراث بدل من ملايين الفلوس والعقارات. نعم الأدب ونعم الذوق ونعم الأخلاق. بارك الله فيكم وفيهم أجمعين يا رب العالمين. ربنا يبارك لكم ويحفظكم ويحفظ أمهات المسلمين، اللهم آمين يا رب العالمين. كل الاحترام والتقدير لكل أم محترمة أصيلة علمت التربية الصحيحة ومن رب بالدين الصحيح في الأصل. ربنا يبارك لكم ويحفظ أمهاتكم، اللهم آمين يا رب العالمين. بارك الله فيكم
وأرجو اللي تشوفي القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.